أنا مش عارف أتجاهل الوسواس. اللي فات كان وسواس، لكن المرة دي لا، أنا حاسس إني تقبلت الفكرة. الشكوك طالعة مني، أنا مش عارفة نطقت كلمة السب ولا تخيلتها. لا، أنا شكلي فعلا نطقتها. هذه الحلقة فيها خلاصة ما انتهى إليه الطب النفسي في العالم في علاج الوسواس القهري في العقيدة، الوسواس القهري الكفري، الوسواس القهري الديني، الوسواس القهري في الوضوء، في الصلاة، في النجاسة، في الطلاق، الوساوس القهرية الجنسية، وسواس الاجترار يسترجع حاجات حصلت من كام سنة. أصل الكلمة دي معناها إني كفرت، ويبدأ يبحث عن الردة وتوبة المرتد وعايش في تعب نفسي رهيب، فده اسمه وسواس الاجترار. والوساوس التعمقية يطرح شبهة تجيب عنها، يدخل في تفاصيل الشبهة، عقله مش عارف يوقف. وسواس الخوف من المرض، وسواس الموت، كل أنواع الوساوس القهرية. لو طبقت الكلام اللي هقوله وركزت عليه وعدت الحلقة مرة واثنين وثلاثة لغاية ما تفهم كل نقطة في هذه الحلقة، إن شاء الله خلال شهر واحد تتعافى من الوسواس القهري. الوسواس خلاني وقفت صلاة، أهو دي أكبر مصيبة، ولا أعلم مصيبة في العالم أكبر منها. كده الشيطان ضحك عليك رسمي. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. اوعى توقف صلاة لأي سبب. أنا عندي إحساس إن الوسواس المرة دي انقلب لشك. لا، المرة دي فعلا شك. أنا اللي بقيت بستدعي السب والشتم للمقدسات بنفسي، ما بقاش مجرد وسواس يا عم الشيخ. أختي الكريمة، لو لم يصل معك الوسواس لهذه المرحلة لما كان وسواسا. دي مرحلة حتمية من مراحل الوسواس، لازم يوصل لها. تحسي ان السب طالع منك، الوسواس طالع منك، تحسي ان وسواسك انقلب لشك، انك بقيتي مطمئنة لهذه الافكار، فده OCD 100%. هذا عين الوسواس القهري. انا عارف ناس افتكروا ان هم الحدوا، أنا بقيت ملحد، والموضوع من أوله لآخره وسواس قهري تيبيكال. لازم حالة نفير عام عشان نعرف الناس بهذا الموضوع، موضوع الوسواس القهري. وأتمنى إخوة وأخوات يتخصصوا في هذا الباب، وبالذات الناس اللي عندها وسواس قهري. هذا مشروعك الدعوي، تتخصص في علاج معرفي سلوكي للناس اللي عندها وساوس قهرية، تتخصص في تقديم استشارات للناس اللي عندها وساوس قهرية. الوسواس بيفتك ب3% من الناس في صمت ومحدش حاسس بيهم. بالنسبة لطلاب العلم، لو تعاملت مع اللي عنده وسواس كما تتعامل مع صاحب الشبهة، كل شبهة يقولها لك تجاوبه عليها، فأنت بهذا تزيده مرضا. أنت اسمك في الطب النفسي الممكن الذي يزيد المرض تمكينا. فلازم كل طالب علم شرعي يعرف موضوع الوسواس القهري ويعرف ازاي يتعامل مع مرضى الوسواس. لو صاحب الوسواس بحث على النت على أساس أن عنده شك وبدأ يقرأ في أحكام الشك والردة، فهو بهذا بيدمر نفسه. شاهد الحلقة للآخر واحتسب الوقت لله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. في بنت نفسها تتجوز حد معين، لكن أهلها رافضين تماما، فالبنت دخلت في غيبوبة. دي حالة اسمها كونفيرجن، تحول عرض نفسي إلى عرض عضوي. هي عضويا زي الفل، ما فيهاش أي حاجة، لكن دي اسمها حيل دفاعية، ديفنس ميكانيزم. البنت محتاجة هذه الحيل عشان تهدى. مش هيجوزوني، هفضل عزبة، مش هلحق أخلف. فالجسد بيلجأ لحيل دفاعية عشان يهدي من التوتر. أهو مريض الوسواس القهري نفس القصة، بيدخل في الأكتن أوت، التنفيس، بينفس عن القلق عشان يرتاح، عشان يهدى. الوسواس القهري Obsessive Compulsive Disorder، وده عبارة عن أفكار وسواسية Obsessive Thoughts، وبينبني عليها عشان أهدى، عشان أرتاح، بينبني عليها أفعال قهرية Compulsive Acts، وعشان كده اسمه وسواس قهري. أفكار وسواسية وفعل قهري. الأفكار الوسواسية مش هنعرف نعمل معاها أي حاجة من الآخر. يعني مهمة الطب النفسي والعلاج السلوكي
في الحتة التانية، الأفعال القهرية compulsive acts، إننا كيف نوقف هذا الفعل القهري. مريض الوسواس بيجيله وسواس سب لله عز وجل، أفكار وحشة عن الله، عن النبي، عن القرآن، وسواس يقول لك بحس وأنا بصلي إني بصلي للحاجة اللي قدامي، وسواس النطق بكلام كفري، بتخيل إني نطقت كلام كفري، لا ده أنا فعلا نطقته. وسواس عملت حركة بحس إن فيها إهانة للمقدسات. هذه الفكرة الوسواسية بيترتب عليها فعل قهري عشان أهدى، عشان أرتاح. يقول لك أنا بغتسل وارجع للإسلام من جديد عشان أهدى، أحسن الأفكار الوحشة دي تكون خلتني كفرت. فالاغتسال هنا فعل قهري عشان يطمن وينام. يقول لك بعد الوسواس بنطق الشهادتين احتياطي، بستغفر. في وسواس الوضوء يفضل يتوضى، خايف يكون الوضوء بتاعه ناقص، فتكرار الوضوء في هذه الحالة فعل قهري عشان يطمن ان الوضوء صح وبالتالي الصلاة صح. وسواس الصلاة يفضل يعيد. وسواس الطلاق يقول لك انا حاسس اني قلت كلمة تعني الطلاق بالكناية، فعشان يهدى عمال يتصل بالشيخ عشان الشيخ يطمنه ان هو لم يطلق. فهنا الاتصال بالشيوخ فعل قهري. وسواس آخر يفضل يبحث على النت عن أدلة وجود الله عز وجل. طب ليه الإسلام هو الصح؟ فالبحث على النت في هذه الحالة فعل قهري. يقول لك يعني لما خرجت مني كلمة السب بالله عليك لم أكفر؟ ما كفرتش. فيبدأ يتصل بطلاب العلم عشان يطمنوه، عشان يطمن إن هو لم يكفر. فالاتصال بطلاب العلم هنا فعل قهري. بعد الفعل القهري، بعد ما اغتسل، بعد ما أسأل، بعد ما قرر الوضوء، بعد ما ابحث، بعد ما الشيخ يطمني، الوسواس بعد هذه الأفعال القهرية بيبدأ يهدى، ببدأ ارتاح، المريض بيفرح. لكن هذا هو فخ الوسواس الأكبر على الإطلاق. هي كم ساعة وفكرة وسواسية جديدة هتبدأ تهجم، أو نفس الفكرة الوسواسية هي لكن بحجج جديدة. ده الشيخ ما فهمش اللي حصل معايا، فيبدأ يتصل بالشيخ عشان يفهمه. لا ده المرة دي غير كل مرة، الكلمة الكفرية فعلا خرجت مني فلازم أغتسل مرة تانية. لا ده أنا المرة دي حسيت إني متقبلة هذه الأفكار الوحشة عن الله أو عن النبي، أصبحت متقبلة الشكوك، فتبدأ تستغفر وتستغفر وتستغفر. على فكرة هذا الكون ممكن يكون فار عطس، وهذا الكون ظهر من عطسة الفار. أي سفسطة هبلة بتخلي مريض الوسواس يرتبك، هيرتبك في بديهيات بأي هراء. فلازم أبحث عن أدلة جديدة على وجود الله عشان أطمن. والتاني بتاع الطلاق يتصل مرة أخرى بالشيخ عشان يقول له موضوع جديد، وهكذا. فندخل في دايرة اسمها دائرة الوسواس القهري OCD Circle. فكرة وسواسية تعمل توتر، فادخل في فعل قهري عشان أهدى، يحصل فعلا ارتياح مؤقت، لكن بعد شوية ترجع تظهر فكرة وسواسية جديدة أو نفس الفكرة لكن بحجج أخرى، وهكذا في دائرة لا تنتهي. أكبر لعبة للوسواس إنك تريحه يتعبك، تديله أرض يطمع في أرض جديدة، غلس. فلازم هذه الدائرة لازم تتكسر. لازم دايرة الفكرة الوسواسية الفعل القهري لازم تكسرها، وإلا مش هتخلص، هتقعد سنين وسنين في نفس الدوامة لن تنتهي. الفكرة الوسواسية زي ما قلنا مش هنعرف نعمل معاها أي حاجة، هنتفرج عليها بس. الشغل كله في الفعل القهري، هو ده الملعب بتاع العلاج المعرفي السلوكي والملعب بتاع الطب النفسي. إزاي أوقف هذا الفعل القهري؟ إزاي ما اغتسلش؟ ازاي ما اتصلش بشيخ؟ ازاي ما استغفرش؟ ازاي لا ابحث على النت؟ ازاي اتوقف عن تفتيش ملابسي الداخلية عشان قطرة النجاسة مع احتمال نقطة بول نزلت؟ ازاي اتوقف عن عمل فحوصات عند الاطباء الناس اللي عندها وسواس المرض؟ ازاي اتوقف عن اجترار وساوس قديمة؟ ازاي اوقف ده كله؟ شوف، مفيش انسان على وجه الارض لا تأتيه وساوس كفرية، وساوس شركية. كلنا بتجيلنا وساوس، ووساوس شك في الطهارة، في الصلاة، وساوس من كل نوع. بس الفرق
إن الإنسان الطبيعي بيتعامل مع الوساوس على أنها فكرة ساذجة، فكرة هبلة. إيه الهبل ده؟ فلا يولد عليها فعل قهري، مش بيتعب نفسيا من هذه الأفكار، وبالتالي مش بعمل فعل قهري، وبالتالي تختفي هذه الوساوس ذاتيا، تتبخر ولا ترجع مرة أخرى. لكن مريض الوسواس القهري لا، ده بيركز ويركز ويركز، فالفكرة الوسواسية تتحول من فكرة ساذجة تتحول إلى فكرة عالية الأهمية، وبالتالي تعباه وعايز يعمل فعل قهري عشان يرتاح، عشان يهدى. فاحنا لو نجحنا ان احنا نوقف هذا الفعل القهري، فالمخ هنا هيتعامل مع هذا الوسواس كما يتعامل الإنسان الطبيعي. ما هو الفرق بين إنسان طبيعي وإنسان موسوس؟ في حاجة واحدة، الفعل القهري. فلو وقفت هذا الفعل القهري، هنا المخ هيتعامل مع الوسواس كالإنسان الطبيعي، هيظل الوسواس فكرة ساذجة، فكرة هبلة، وبالتالي يتبخر، يختفي ذاتيا، والمريض يتفاجئ ان التعافي اتى سريعا ان شاء الله. ايه ده، هو هذا المرض بهذه التفاهة؟ نعم. فكرة الطب النفسي والعلاج المعرفي السلوكي لحالات الوسواس القهري لا تقوم على ان انت تهدى او تطمن، لا، دي بتقوم على ايقاف الفعل القهري، وبالتالي ايه اللي بيحصل؟ بيرتفع القلق جدا عند المريض. ما هو كان بيحتاج هذا الفعل القهري عشان يهدى، دلوقتي وقفته فهيقلق، يتوتر. مريض الوسواس القهري لو المعالج السلوكي ما خلهوش يعيش في رعب، فهو لم يبدأ في العلاج بعد. لازم تقلق، لازم تعيش الرعب. أساس العلاج إنك تعرض المريض للوسواس وتمنعه تدريجيا من الفعل القهري. Exposure and Response Prevention. فيوسوس براحته لكن ما يعملش الفعل القهري. طيب كده المريض هيرتبك ويقلق، كان عاوز يغتسل، عاوز ينطق الشهادتين، عاوز يستغفر، عاوز يفتش في ملابسه عشان قطرة النجاسة، عاوز يتصل بشيخ يطمنه ان هذا الوسواس ليس بكفر، ان كلمة السب مش طالعة منه. وسواس الوضوء كان عاوز يعيد الوضوء تاني. والناس اللي عندها وساوس جنسية عاوز يبعد عن الأطفال عشان عنده وسواس تحرش. والناس اللي عندها وساوس الاعتداء، مش قادرة أدخل مع بنت المطبخ فيه كام سكينة. واللي عندها وسواس المرض مش قادرة، عاوزة أعمل فحص طبي عشان أهدى. فالمطلوب إن أنت توقف كل هذه الأفعال القهرية. أنت في الطب النفسي بتمنع هذا المريض من كل هذه الأفعال القهرية. المخ ربنا عز وجل خلقه بآلية مدهشة، ميكانيزم عجيبة. بعد المخ ما يتعرض لقلق مستمر، قلق والقلق يزيد، بيبدأ في مرحلة معينة هذا القلق يهدأ ذاتيا، يبدأ ينزل، بيحصل هابيتويشن، تأقلم مع القلق. فانت أول ما توقف الفعل القهري القلق بيزيد جدا، لكن بعد شوية خلاص بيبدأ يحصل تأقلم مع القلق، فالقلق بيقل، وبالتالي الحاجة للفعل القهري بتقل. خلاص مش محتاج أغتسل كل شوية، مش محتاج أفضل أكرر في الوضوء، مش محتاج أبحث على النت، مش محتاج أفتش في ملابس الداخلية. أي فعل قهري بيبدأ يهدى. فإذا اختفى الفعل القهري تختفي الوسوسة، تتحول زي ما قلنا لفكرة ساذجة، فكرة هبلة، تتبخر ذاتيا. فهي دي الدايرة العلاجية، قلق مستمر، تأقلم مع هذا القلق، وبالتالي يختفي الفعل القهري، ومن ثم يختفي الوسواس. دايرة علاجية بتكسر الدايرة المرضية. وعشان تعرف عظمة هذا العلاج، واللي هشرح لك ازاي بالتفصيل ان شاء الله ازاي تعمله، لكن عشان تعرف عظمة هذا العلاج هديك مثالين. مثال كلنا يعرفه، كلنا جربناه، ومثال تاني حصل معايا انا شخصيا. المثال اللي احنا كلنا جربناه، واحنا اطفال كنا بنخاف ننام لوحدنا، بخاف انام في الضلمه، عفريت يطلع لي، حرامي قدامي، مش عارف ايه، اي حاجه تخوف. فرد الفعل ان انا بجري انام مع والدتي مع اخواتي. فازاي تجاوزنا هذه المرحله؟ اول مره ننام لوحدنا لو تفتكر، القلق بدأ يزيد جدا. اول يوم ساعتين مش عارف تنام، خوف رهيب. تاني يوم ساعه ونص،
تالت يوم ساعة، وهكذا. دلوقتي ولا فرق معاك. ليه؟ لأنك عملت exposure and response prevention، تعرضت للخوف ومسكت نفسك أطول فترة ممكنة، وبالتدريج يوم ورا يوم المخاوف اختفت تماما. فده علاج سلوكي غريزي بيعتمد على بنية الدماغ التي خلقنا بها. إنما لو كل يوم وأول ما الخوف يجي أعمل الفعل القهري وأجري على والدتي، مش هعرف انام لوحدي. المثال التاني، وده حصل معايا انا شخصيا، انا كنت مريض بانيك، نوبات هلع، وبلف على الدكاترة بتوع القلب ومحدش مديك التشخيص، الى ان دعوت دعاء المضطر. وانا كنت طالب طب او لسه متخرج، فعندي مرجع طبي ما شاء الله بتاع 3000 صفحة مثلا تتصور جنبه. المهم اقسم بالله في تلك الليلة وبعد دعاء المضطر فتحت هذا المرجع، وبين ال 3000 صفحة المرجع يفتح على symptoms of panic attack، أعراض نوبات الهلع. لقيتها اللي بيحصل لي بالظبط. رحت لأستاذي في الكارديو في أمراض القلب بقول له دي حالة بانيك. قال لي طبعا 100%، والله قالها لي كده حرفا لا أنساها. تم التشخيص بفضل الله. دلوقتي كيف أتعامل؟ طبعا نوبة الهلع عاوزاك تجري، عاوزاك تقعد في وسط الناس لأنك خايف، بسرعة تروح المستشفى عشان تطمن على قلبك. فده فعل قهري، لأن خلاص ملك الموت في الطريق، في مشكلة في القلب، فأنت عامل قلق. العلاج بقى يجي إزاي؟ بعد أيام من هذا التشخيص جات لي نوبة هلع جامدة، القلب ضربات عنيفة بعضها مش منتظم، عرق، تنميل في الأطراف. ففي قدامك حل من اتنين، إما تأخير الفعل القهري على قد ما تقدر 10 دقايق وأبدأ أتحرك، أبدأ أتصل بأهلي، أبدأ أروح المستشفى، على أساس النوبة اللي بعدها هنأخر الفعل القهري نص ساعة وبعدها ساعة، وهكذا كل شوية بنأخر الفعل القهري أطول فترة ممكنة. يا إما الحل التاني وهو الإغراق الكامل، خلص اقضي. وأنا اعتمدت هذا الحل، الإغراق الكامل. زود نوبة القلق على قد ما تقدر، مش هتصل بحد، مش هروح المستشفى لا بعد 10 دقايق ولا بعد نص ساعة ولا بعد ساعة، خلاص. وأيتها النوبة هاتي آخرك. طيب بصي، والله ده حصل، دخلت غرفة مظلمة عشان القلق يزيد أكتر وأكتر. طبعا الموضوع زاد جدا، ضربات قلب عنيفة، جسمك كله بيهتز من قوة ضربات القلب، نص ساعة من التوتر الرهيب. لكن بفضل الله كان هذا آخر عهدي بهذا الموضوع. بعدها بقت تيجي لطشات خفيفة. فهي الفكرة لما تأتيك الوسوسة في ذات الله، في الدين، كلام كفري، سب على اللسان مش عارف نطقته ولا لا، وسواس الطهارة، وسواس ريح مش عارف خرجت ولا ما خرجتش، وسواس عاوز اطمن فببحث او بتصل بشيخ، ايا كان الوسواس، العلاج في كل هذه الوساوس ايقاف الفعل القهري. اوعى تعمل فعل قهري، اوعى تغتسل، اوعى تنطق الشهادتين، اوعى تستغفر، اوعى تشنك كده براسك يعني قلب بطلع الفكرة برايا، اوعى تبحث على النت عن أدلة وجود الله، اوعى تتصل بشيخ عشان يطمنك انك ما طلقتش، الناس اللي عندها وسواس الطلاق، اوعى تتصلي بشيخ يجيبك عن الشبهة اللي انت دخلتي في التفاصيل بتاعتها، اوعى تسيب الأطفال، الناس اللي عندها وسواس جنسي للأطفال. خلي القلق يزيد ويجيب آخره. الوسواس القهري عامل زي خندق، فلازم أوصل لقاع هذا الخندق عشان ألاقي السلم اللي هيطلعني لبر النجاة. إنما لو أنت كل ما يجيلك الوسواس وبتبحث عن مهدئ وقتي بالفعل القهري، فأنت فعلا بترتاح لحظات لكن تنك نازل مرة تانية، وهكذا أطلع سنة وانزل سنة، أطلع سنة وانزل سنة. فلازم تجيب آخر الخندق، آخر القلق، عشان في آخره الهابيتويشن، التأقلم، السلم اللي هيطلعك لبر النجاة إن شاء الله. وده اللي بيسموه بيك اكسبيرينس، منتهى القلق، لأن هنا بس يبدأ التعافي. طيب أنا مش قادر أوقف الفعل القهري، أنا لازم كل شوية أفتش لو في نجاسة، لازم كل شوية أبحث عن حاجة تطمني، لازم كل شوية أغتسل، لازم كل شوية أتصل بالشيخ عشان يجيب عن الشبهة، لازم أفتح النت وأدور. هنا الطب النفسي بيقولك معلش، لو مش قادر على إغراق كامل خليها تدريجي. وعلى فكرة ده حال 95% من مرضى الوسواس القهري، مش بيعرف يوقف كل فعل قهري مرة واحدة. فلو مش قادر خليها بالتدريج، وهذا هو الأصل. يعني أول يوم
أخر الفعل القهري نص ساعة، مش قادر أخره 10 دقايق، لكن بشرط تاني يوم تلت ساعة، اليوم التالت نص ساعة، ساعة، وهكذا. فيوم 2 3 شغال اكسبوجر، شغال تعرض للوسواس، ويوم عن يوم بتأخر الفعل القهري ريسبونس بريفنشن. صدقني لن تمضي أسابيع إلا والتعافي التام إن شاء الله على الأبواب. والكلام ده ينطبق على كل أنواع الوساوس. وسواس الطهارة الناس اللي بيقعد يتوضى ساعتين و3، وسواس الصلاة الناس اللي عمال تعيد في الصلاة عشان مش عارف صليت 3 ولا 4 ولا 5. وعلى فكرة في الوسواس بتاع الوضوء صور نفسك بالكاميرا، وانا بتوضى اصور نفسي بالكاميرا، هلاقي نفسي اتوضيت زي الفل من اول مرة. هكتشف ان انا بعيد الوضوء اعادة مرضية. ايه الهبل اللي انا بعمله ده؟ ازاي بعيد حاجة وانا متقنها من اول مرة؟ التصوير بالكاميرا مهم جدا في باب وسواس الوضوء. وسواس الصلاة نفس القصة، أصور نفسي بالكاميرا، هكتشف إن أنا مصلي 4 ركعات وزي الفل. فالتصوير بالكاميرا مفيد في بعض أنواع الوسواس. يبقى أنا لما أبدأ أوقف الفعل القهري بالتدريج، أول يوم بتوضى مثلا 3 ساعات، تاني يوم ساعتين، تالت يوم ساعة ونص، رابع يوم ساعة، وهكذا. بس حاسس إن أنا عاوز أعيد تاني. امسك نفسك على قد ما تقدر، المهم تعمل جدول وتلتزم بهذا الجدول. ولو القلق جاب اخره معاك التزم بهذا الجدول. المهم في هذا الجدول ان انت بتقل يوم عن يوم، بتقلل عدد مرات الاعادة، بتأخر الفعل القهري يوم عن يوم. وسواس الخوف من الموت نفس الكلام، بوقف الفعل القهري اللي انا بعمله بالتدريج. الاغتسال الناس اللي بتخاف تكون الحدت او نافقت او كفرت، أأخر الاغتسال بالتدريج واحدة واحدة لغاية ما أمنعه خالص. وفي حالات كتير بنحتاج مساعد أسري، حد يكون فاهم حالتك، فاهم العلاج السلوكي اللي احنا بنقوله، أو يشرحه له معالج سلوكي. فهنا المساعد الأسري هيقف جنبك، والدتك، أخوك، صاحبتك. اتفقنا مثلا إن احنا النهاردة الوضوء 1.5 ساعة بس، يبقى بعد 1.5 ساعة المساعد الأسري يجبرك تطلع من الحمام إجباري غصب عنك، يقفل المحبس، يفتح الباب، أي حاجة. المهم تلتزم بالجدول إجباري. الناس اللي عندها وسواس المرض برضو الفحص ممنوع بالتدريج، نأخر الفحص يوم، بعدها 3 أيام، بعدها أسبوع، وهكذا. وسواس الصلاة تجبرك ما تعديش الصلاة، بعيدها 10 مرات، المرة الجاية 8 بس، وتجبرك على كده، المرة اللي بعدها 5، وهكذا. طيب صلاتي حاسة إن هي مش مقبولة، لازم التزم بالجدول، خلي القلق والتوتر يزيدوا. فلما الفعل القهري بيقل بالتدريج المخ بيتعود على القلق والتوتر، فالحاجة لهذا الفعل القهري بتهدأ، وبالتالي الوسواس نفسه بيهدى. واكتشف بعد التعافي ان كل هذه كانت أوهام في أوهام في أوهام. لكن وهذه قاعدة، لن أتيقن أن هذه أوهام إلا بعد التعافي. وهذا من خبث هذا المرض. مرض الوسواس عامل زي السراب، طول ما انت خايف منه شايفه بركة مية، لكن أول ما توصل لقمة القلق وتجيب آخره هتكتشف إن هو سراب وهمي. واحد يدخل في شبهة يترد عليه، يدخل في تفاصيل التفاصيل ويرتبك ويتوتر، بعد ما ياخد العلاج السلوكي ويتوقف عن البحث والتوتر يزيد أكتر. لكن بعد التعافي يقول ما هذا الهراء، ما هذه الشبهات التافهة. هيكتشف ان هي تساؤلات هبلة. انا ازاي كنت بتوتر من هذه السفسطات، هذه السخافات؟ كان في واحدة عندها وسواس انها لو طلعت بره البيت لوحدها الرجالة هيغتصبوها. وسواس بكده. الدكتور محمد شريف ربنا يبارك فيه المساعدة بتاعته أخدتها وراحوا المترو، بعد ما ركبوا فجأة لسه الباب هيقفل وراحت المساعدة طالعة بره وسابتها لوحدها. لقيت نفسها في وسط رجالة قعدت تصرخ لغاية المحطة التانية، وكان هذا آخر عهدها بالمرض. فده أسلوب إغراق. وزي ما قلت الأصل هو التدريج،
ولا يشترط هذا الإغراق. فشوف إيه هو الفعل القهري المصاحب للوسواس اللي عندك، وأوقف هذا الفعل القهري بالتدريج وعلى أيام وأسابيع. ارسم جدول وخطة واستعن بصديق. خد القرار إن شاء الله أتعافى وللأبد. ارسم المخطط اللي هتمشي عليه واعمل الجدول الزمني بتاعك وتوكل على الله. وطبعا أهم حاجة في الوسواس القهري الرقية. لازم الرقية. يعني ايه رقية؟ الرقية هي ان انا احافظ على صلاتي على وقتها، ان انا يكون عندي ورد قرآني يوميا، اقرأ جزءا من كتاب الله او جزئين كل يوم، ان انا اقول اذكار الصباح والمساء كاملة. في ناس تعافت من الوسواس بقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كل يوم 100 مرة. في الحديث المتفق على صحته إن هذا الذكر إلى جانب إن هو بيعدل 10 رقاب وتكتب به 100 حسنة وتمحى 100 سيئة، إلى جانب ده كله فهو حرز من الشيطان يوم كذلك حتى المساء، حرز من الوساوس ومن الأذى، حرز من كل أذى. فده ذكر واحد بس من أذكار الصباح والمساء. فطلع الأذكار من النت، تطبيقات كتير فيها الأذكار، وفي رابط في الوصف في ورقة الأذكار كاملة. كمان أذكار قبل النوم مهمة جدا. أيضا أكون على وضوء. الوضوء سلاح المؤمن. على فكرة الحاجات دي كلها المسلم طبيعي بيعملها، المسلم العادي. فالخلاصة هي كن مسلما عاديا. والتلبينة أيضا مفيدة جدا لمرضى الوسواس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: التلبينة مجمة لفؤاد المريض تذهب ببعض الحزن. ودي اشتريها من أي عطار. وطبعا الدعاء والتضرع لله عز وجل إن هو سبحانه يعافيك. استعن بالله فالله بيده ملكوت السماوات والأرض، ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. فدايما تضرع لله عز وجل بخشوع واستكانة وبكاء بين يديه سبحانه. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. نحصل والله كل ما نريد بالدعاء، فالحمد لله رب العالمين. والناس اللي عندها وساوس شكوك، اوعى تسمع لصاحب شبهات، اوعى، وإلا فالشكوك هتزيد معاك. وهذا الكلام لكل مسلم على فكرة. لا يجوز لأي مسلم إن هو يسمع مرتد وهو يلقي بالشبهات، هذا لا يجوز شرعا. قال الله عز وجل: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذن مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. فده منكر عظيم نهى الله عز وجل عنه أشد النهي، إنكم إذن مثلهم. فاوعى تسمع لصاحب شبهة أو تديله مشاهدات، أنت بهذا تعينه على منكره. قال الحسن: لا تجالسوهم ولا تجادلوهم ولا تسمعوا منهم. طبعا كل شبهة وعليها رد. أهل العلم ما تركوا من شاردة ولا واردة إلا وردوا عليها وفندوها. لكن لماذا أعرض نفسي للشبهات ثم أبحث عن دواء؟ ليه؟ لنفترض إنك في محيط جاهل أو معرفتش تبحث أو بحثت في موقع موجه، هتضيع نفسك، فما بالك بصاحب الوسواس؟ وطبعا خد بالك، أخطر أنواع الوساوس على الإطلاق أحسن ما يكونش وسواس أحسن ما يكونش وسواس. أول ما تسأل نفسك هذا السؤال إن ده قد يكون مش وسواس، فاعرف وانت مغمض أنه وسواس 100%، وسواس لكن بصورة جديدة. طيب ما أنا احتياطي أغتسل المرة دي بس، لحسن يكون سب فعلا، سب لله أو المقدسات جرى على لساني، فاحتياطي المرة دي بس هغتسل، أو أكون اطمنت لهذا الكلام الكفري فيكون ردة لا قدر الله. طب خليني بس أبحث المرة دي، أحسن تكون دي شبهة أو شك وليس وسواسا. هذا هو الوسواس المثالي قبل التعافي، فاحذر. عاوز يرجعك تاني لنقطة الصفر، اوعى امشي على جدولك زي ما انت. أصل أنا حاسس إحساس الموسوس لا يعتد به. الوسواس بيغير من شكله عشان تعمل الفعل القهري، بيتغذى أصلا على الفعل القهري، فكمل زي ما انت مهما غير من شكله أو اداك أحاسيس مختلفة، كمل زي ما انت. طب معلش حضرتك ازاي افرق ما بين اللي انا بقوله مقتنع بيه وبين الوسواس؟
ما يمكن أنا فعلا مقتنعة بهذه الأفكار. طالما سألتي هذا السؤال فهو يقينا وسواس. أكتر سؤال بيجيلي أخشى أن يكون الوسواس انقلب إلى شك، أخشى أن المرة دي فعلا نطقت كلمة الكفر، أخشى أن هذه الأفكار تكون طالعة مني فعلا. لو لم يفعل الوسواس معك هذه الحركات فليس بوسواس أصلا. أول ما المريض بتاع الوسواس بيبدأ يقلل الفعل القهري، الوسواس بيتجنن فبيغير نفسه لصور غريبة عشان يرجعني تاني للفعل القهري، عايزني أرجع تاني للصفر. فهذه الأحاسيس هي مرحلة حتمية من مراحل الوسواس، فإياك أن توقف جدولك أو برنامج التعافي اللي انت عامله لنفسك. صرت متقبلة الشك، متقبلة الشبهة، متقبلة السب طلع مني، ما عدتش خايفة زي الأول، الأفكار الكفرية وكأني تقبلتها، ما عدتش عارفة أفرق ما بين الوسواس وقناعاتي الشخصية. الشبهة دي المرة دي مش وسواس، لا دي شبهة فعلا. كل هذا هو عين الوسواس القهري. السلف رضي الله عنهم كانوا فاهمين طبيعة الوسواس، عارفين الألاعيب بتاع الوسواس، فكانوا بيتفاعلوا معاه بحكمة. شوف أول حاجة صك البراءة الذي أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم لمرضى الوسواس. أنا بقول هذا الصك المفروض مريض الوسواس يعلقه في غرفته، شهادة من النبي صلى الله عليه وسلم. لما أتى بعض الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم بيشتكوا من الوساوس اللي عندهم، قالوا إنا نجد في أنفسنا ما يتعاظم أحدنا أن يتكلم به. قال وقد وجدتموه؟ قالوا نعم. قال ذاك صريح الإيمان، هو ده صريح الإيمان، فهنيئا لك. المسكين فاكر إن الوسواس انتقل بيه للكفر، خلاه يشك وهو على صريح الإيمان. وحديث تاني قالوا أن أسقط من عند الثريا، أسقط من ناطحة سحاب، أحب إلي من أن أتكلم به. قال صلى الله عليه وسلم ذاك محض الإيمان. مبارك على هذه الشهادة والله لمرضى الوسواس، هذا علاج معرفي مدهش. وفي حديث ثالث قال صلى الله عليه وسلم لمرضى الوسواس فليستعذ بالله ولينتهي. يستعيذ بالله، يلجأ لله، وينتهي عن الإصغاء لما يطلبه الوسواس منه. تنتهي بالتدريج، تنتهي مرة واحدة، المهم تنتهي. فدي خلاصة العلاج المعرفي السلوكي في حديثين: أنت على صريح الإيمان، وانتهي عما يطلبه الوسواس منك، انتهي عن الفعل القهري. الطب النفسي بيقول عن الناس اللي عندها وساوس جنسية للأطفال، بيقول هؤلاء أكثر الناس أماناً للأطفال في الحضانة وفي المدرسة. فكل هذه الوساوس أنت يقينا على النقيض منها تماما، أنت على صريح الإيمان، صريح الأخلاق، صريح النزاهة. طيب شوف كده العلاج السلوكي في هذا الحديث. لو حد خرجت منه ريح في الصلاة، قال صلى الله عليه وسلم فإذا وجد ذلك فلا ينصرف، اوعى تمشي، اوعى تسيب الصلاة حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. بس أنا حس براحتك. هذا الحديث من أصول الأحكام. لا تنصرف، إنما حاسس، متهيألي، إحساس كبير، احتمال كبير. اليقين لا يزول بالشك، ودي قاعدة في الإسلام: أتجاهل شكي، لابد من طرح الشك العارض، كما قال الشوكاني. اليقين لا يزول بالشك. أعامل الشيطان بنقيض قصده. الشيطان عاوزك تشك، عاوزك تقلق، عاوزك تقول أصل احتمال، عاوزك قلقان. لكن الإسلام يقول لك أنت على أصل الطهارة فلا تنصرف، أنت على اليقين فلا تنزعج. اليقين لا يزول بالشك، وهذا في جميع أنواع الوساوس. في امرأة سألت أم سلمة رضي الله عنها: ثوبي طويل بيجر في الأرض وأمشي في المكان النجس، المكان القذر، فقال صلى الله عليه وسلم يطهره ما بعده. بس كده، موضوع سهل. طيب هل الثوب طهر تماما؟ أكيد لا، ودي نقطة مهمة جدا لمرضى الوسواس، فركز معايا. يقول لك أصل احتمال كبير جدا في نقطة بول نزلت في الملابس الداخلية، ما ينزل 10 ينزل 20. إياك أن تلتفت أو تفتش. الغاية ليست في الطهارة الكاملة في ذاتها، احفظ الكلام ده كويس. الغاية إني أسمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم وأتابعه فيما أمر، لا ألتفت، وإلا
فما معنى التيمم؟ ماذا ينظف التيمم؟ فالعلة في الاتباع وتسليم القلب لله عز وجل، هو ده المطلوب، مش ان انا اعيش القلق، اعيش التوتر. عشان كده شوف السلف كانوا بيعملوا ايه. مرة سيدنا عمر كان ماشي مع واحد، فمية نزلت على هذا الشخص، فبيقول للراجل: ماؤك طاهر ام نجس؟ المية دي طاهرة ولا نجسة؟ سيدنا عمر قال: لا تخبره، ما تقولوش، هذا لا يلزمك ولا يعنيك، لا تفتش. سيدنا سعيد بن المسيب سئل عن البلل الذي يجده الرجل في الصلاة، قال: لو سالت على فخذي ما انصرفت حتى أقضي صلاتي، مش هقطع الصلاة مهما حصل. فهو ده الإغراق في علاج الوسواس. هات آخرك في القلق، في الشك، أصل احتمال، ما يمكن، في الغالب، ربما. اليقين لا يزول بالشك. قال مجاهد: لأن أصلي وقد خرج مني شيء أحب إلي من أن أطيع الشيطان. والكلمة دي عجيبة، الاستجابة للوسوسة طاعة للشيطان. اوعى تفتكر ان انت لما تفتش او تغتسل او تبحث او تعيد الصلاة او الوضوء، اوعى تفتكر ان انت كده اصبحت اتقى لله. لا طبعا، هذا من لعب الشيطان بعقلك. الاستجابة للفكرة الوسواسية بالفعل القهري، اني افتش هدومي، اني انطق الشهادتين، اني اغتسل، اني ابحث، اني اتصل بشيخ يطمني، كل هذا استجابة للشيطان. الاسلام دين اليسر، ونيسرك لليسرى، ليس فيه مشقة. شوف حديث بئر بضاعة، بئر ترمى فيه الحيض والنتن والميتة. قال صلى الله عليه وسلم: الماء طهور لا ينجسه شيء. غاية الشريعة ان انت ما توسوسش، انك تنتصر على توهيمات الشيطان. طب شوف هذه الآية: وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. في قراءة صحيحة بالخفض بالكسر: وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم. طيب هي الرجل بتمسح؟ لا، الرجل تغسل. فلماذا عطفت على المسح للرأس؟ ليه؟ لأن الغالب أن الإنسان بيسرف في غسل رجله، فجاءت في هذه الآية معطوفة على المسح علشان أقلل الكمية. فده علاج إسلامي لوساوس النفس ووهم الإتقان. وعلى فكرة أغلب الوساوس في العقيدة بتبدأ في الطهارة. الإسراف في ماء الطهارة تبذير، ومن يبذر فهو من إخوان الشياطين، وبالتالي الشيطان بيتسلط عليك. فلو عندك وسواس طهارة الحق نفسك أحسن يقلب بوسواس تاني. كان النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل بالصاع ويتوضأ بالمد، كمية مية قد كده. وتوضأ صلى الله عليه وسلم مرة ومرتين مرتين وثلاث ثلاث. اغسل أعضاء الوضوء مرة واحدة، أقصى حاجة 3 مرات. وقال: فمن زاد فقد أساء وتعدى وظلم. الإسلام بيربيك إن أنت تكون حد سوي نفسيا، مش موسوس. ندخل بقى على الخطوة الثانية في علاج الوسواس القهري. الخطوة الثانية بعد خطوة التعرض وعدم الفعل القهري بالتدريج أو مرة واحدة، الخطوة الثانية هي تجسيد الوسواس. بتعمل تجسيد personification للوسواس. الوسواس ده حد مجرم مسلط عليا، أنا ليس لي علاقة به أصلا. هذا الحقير بيقول على لساني كلام كفري، بيحط في مخي تخيلات كفرية، مديني إحساس إن الوضوء ما هوش كامل. اوعى تقول أنا بسب الدين، لا، قول عندي وسواس بيعمل سب للدين، وسواس بيقول إن أنا طلقت مراتي، وسواس بيقول إن أنا متقبل الفكرة الكفرية. فأنا لازم أجسد هذا الوسواس، لازم أحتقره. لما وسوس الشيطان لأحد الصحابة في الصلاة، قال صلى الله عليه وسلم: أدفل على يسارك 3. تجسيد الوسوسة وتحقير الوسوسة. العلاج النبوي والله بتعجب كيف قدم كل طرق العلاج المعرفي السلوكي في كلمات قليلة. الخطوة الثالثة في علاج الوسواس القهري بعد التوقف عن الفعل القهري بالتدريج وبعد تحقير الوسواس، الخطوة الثالثة إن أنت تزاحم هذا الوسواس بوسواس صحي، وسواس نافع. تكتب كل ما يجيلك وسواس، تكتب: أنا لا أسب الله،
لو الوسواس عندك سب لله عز وجل. تكتب أنا لا أتخيل تخيلات سيئة عن الله لو كان الوسواس بهذه الصورة. تكتب أنا لا أعتقد أن علي أن أغتسل، لا أعتقد أن علي أني أتصل بالشيوخ علشان أطمن، لا أعتقد أن علي أن أنطق الشهادتين. والناس اللي عندها وسواس نجاسة تكتب لا أعتقد أني نجس، لا أعتقد أن إعادة الوضوء صح شرعا، لا أعتقد أن تحري التطهر من النجاسة صح شرعا. دي حاجات كلها وهم إتقان وطاعة للشيطان. فأنا أكتب هذا الكلام عشان يزاحم الباطل الوسواسي. والناس اللي بتفتش في ملابسها يكتب ليس علي أن أفتش ملابسي. الخواطر الوسواسية هي اللي مدياني كل هذه الأحاسيس، لست أنا الذي يشك بنقض الطهارة، ده الوسواس. تكتب هذا الكلام 20 مرة كل يوم، المخ هيبدأ يقتنع بما تكتب، ما تكرر تقرر. فأنا أزاحم الأفكار الوسواسية. اكتب الشعور بالحاجة للفعل القهري هو ارتياح كاذب، هذا شعور يريد مني أن أنشغل عن واجباتي. فأنت كده بتعمل وسواس مصطنع هادف نافع. يبقى ال3 خطوات اللي احنا قلناهم: أول حاجة إيقاف الفعل القهري بالإغراق الكامل أو تدريجيا. تاني حاجة تجسيد الوسواس، ده مش أنا. والحاجة التالتة صناعة وسواس صحي. هذه الخطوات بتغير في الكيمياء بتاع المخ. رفض الانصياع للأفعال القهرية بيغير كيمياء المخ. طيب واحد جرب كل ده، عمل الخطوات ال3 واستعان بصديق وعمل جدول ومش عارف يلتزم، كل شوية بيرجع للفعل القهري زي ما هو، مش قادر يوقف نهائيا الفعل القهري، حاول مرة و2 و10 مش عارف. في هذه الحالة لابد من العلاج الدوائي. العلاج الدوائي للوسواس بيتاخد في الحالات المتوسطة والشديدة، مجموعات SSRI وما شابه. الأدوية دي بتعدل في الكيمياء بتاع المخ، فزي ما ترك الفعل القهري بيعدل الكيمياء بتاع المخ، من باب أولى هذه الأدوية أيضا بتعدل الكيمياء بتاع المخ. في ناس بتكون مهيئة للوسواس القهري، عندها خلل في الكيمياء بتاع المخ، عندها مشكلة في النواقل العصبية، عندها نقص في السيروتونين، فالشيطان بيستغل هذه الفئة وبيشتغل عليها. ففي أدوية فعلا بتعدل الدنيا، بتعدل كيمياء المخ، بترفع السيروتونين. فالعلاج السلوكي اللي احنا قلناه بيعمل كده، والعلاج الدوائي بيعمل كده. وطالما العلاج السلوكي مش نافع خلاص، يبقى لازم تذهب لطبيب يوصف لك علاج دوائي. والعلاج الدوائي بيكون بس في الحالات اللي هي متوسطة أو شديدة، لكن حالات عادية وهي الأغلب فالعلاج السلوكي كافي تماما. وهنا السؤال: هل العلاج الدوائي بيعمل إدمان؟ هل العلاج الدوائي للوسواس القهري بيعمل إدمان؟ والإجابة لا طبعا. هذا علاج مهم جدا ومفيد جدا، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: تداووا عباد الله فإن الله سبحانه لم يضع داء إلا وضع معه شفاء. بس هنا في ملاحظتين مهمين جدا. أول ملاحظة: الأدوية النفسية بتظهر الأعراض الجانبية بتاعتها قبل أن يظهر أثر الدواء. يعني الأعراض الجانبية بتظهر وهي عادية على فكرة، سهلة يعني، لكنها تظهر قبل أن يبدأ الدواء في العمل. العلاج بياخد 2 ل3 شهور عشان يبدأ يشتغل. ففي ناس مش فاهمة القصة، بيروح موقف الدواء ويقول لك تعبني أكتر. لا، لازم أنتظر لغاية ما الدواء يشتغل. النقطة التانية: ما ينفعش العلاج يقف مرة واحدة، ما ينفعش. خلاص الفعل القهري بفضل الله توقف، كيمياء المخ ظبطت، بنبدأ نقلل ربع الجرعة. بدل 2 حبات مثلا باخد 1.5 حبة وامشي عليها شوية، التحسن ما شاء الله زي ما أنا، أقلل ربع تاني. طيب لو رجعت الحاجة للفعل القهري مرة أخرى، يبقى أرجع أزود الجرعة. المهم لما أبدأ أقلل أكون متابع نفسي. لو التحسن مستمر يقل الدواء تدريجيا، لو لسه أو بيحصل انتكاس برجع أزود الجرعة.
وهكذا بفضل متابع نفسي وأتوقف عن الدواء تدريجيا لغاية ما يقف خالص. سؤال تاني، هل الوسواس القهري بيخلي الواحد يتجنن؟ والإجابة لا طبعا. مرض الوسواس القهري مرض عصابي وليس مرض ذهاني. الاضطرابات الذهانية حاجة والاضطرابات العصابية حاجة تاني. المرض العصابي ليس له علاقة بالجنون أصلا. سؤال ثالث، ليه ما ينفعش استغفر من الوسواس؟ ازاي يعني؟ لو انت استغفرت من الوسوسة انت كده بتلبس نفسك تهمة. استغفرت، اغتسلت، نطقت الشهادتين، تستغفر فقط الاستغفار الراتب اللي بعد الصلوات اللي في الأذكار، لكن استغفار من وسوسة لا. الوسواس ليس ذنبا، ولذلك لم يرد أبدا إن احنا نستغفر من وسوسة، وهذا من عجيب حكمة الشريعة. الوسواس فيه أجر من الله، فيه رفع درجة. تخيل حد فاكر إن هو ألحد أو نافق أو أصبح عنده شكوك نتيجة لهذه الوساوس، والشريعة تقول له أنت مأجور على هذه الوساوس. في علاج معرفي في الدنيا أعظم من كده؟ في حالات وسواس قهري وده كتير، يقولك بص أجبني عن هذه الشبهة وخلاص على كده، دي آخر مرة، أنا هتجاهل بعد كده، بس هي الشبهة دي وخلاص، طمني بس المرة دي. أنت بهذا تضحك على نفسك، هذه تهدئة وقتية كاذبة. أصل أنا حاسس إن دي شبهة مش وسواس. ما احنا قلنا إحساس الموسوس لا يعتد به، إحساس وهمي عشان ترجع تدخل في دايرة الوسواس المرضية. اللي يقولك هبحث عن أدلة وجود الله المرة دي وخلاص، هبحث عن أدلة صحة الإسلام المرة دي بس، هذا فعل قهري ما هواش زيادة يقين. نفس القصة واحد يقولك أصل أنا سألت عن توبة المرتد ومن تتكرر منه الردة. يا ابني أنت لم ترتد أصلا، معلش بس جاوبني عن حكم حد ارتد ثم ارتد ثم ارتد، اعتبرني حد عادي مش موسوس. يا ابني أنا لو أجبتك أنا كده بديك مخدر وقتي، أنا كده بكون كملت معاك الدائرة الوسواسية. الفكرة الوسواسية بتستمد قوتها من فعلك القهري، من بحثك عن الاطمئنان، من اتصالك بالشيخ، فلا تجعلني ممكنا لمرضك. طيب سؤال خامس، هل اللي عنده وسواس ما ينفعش إن هو يطلب علم شرعي؟ لا طبعا، يطلب علم شرعي كما أحب، لكن ليس من أجل الوسواس. يطلب علم شرعي لأنه مسلم، والمسلم طبيعي جدا إن هو بيتعلم علوم شرعية، يعرف عقيدة، يعرف فقه. طيب سؤال كمان، الوسواس بيخليني ما عنديش خشوع في صلاتي، مش حاسس بالقرب من الله عز وجل. أنا زمان كنت غير كده خالص، مش حاسس بالدعاء ولا بالصلاة ولا بالقرآن، ده كله طبيعي جدا. حافظ على صلاتك، على دعائك، على وردك القرآني كما أنت، حافظ على التزامك وأنت مفتقد لهذا الشعور. الخشوع وشعور القرب من الله هيرجع مع التعافي إن شاء الله، والأجر بتاع الخشوع سوف تأخذه كاملا كما كنت تخشع قبل مرضك. إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا، فأجر الخشوع مكتوب. المهم تحافظ على صلاتك ولو مش حاسس بأي حاجة، تحافظ على دعائك وعلى وردك اليومي من كتاب الله عز وجل. أكبر مشكلة في مريض الوسواس القهري إن هو بيتخيل إنه حالة نادرة، مفيش حد هيفهمه، مفيش دكتور يفهم اللي عنده، مفيش حد غيره عنده هذه النوعية من الوساوس، متخيل كده. ولذلك أشهر سؤال بيجيلي، هو في حد زيي؟ طب هل كان في حد نفس الحالة بتاعتي بالظبط وتحسن؟ وعشان كده مريض الوسواس القهري بيتعافى جدا لما يسمع قصص وساوس قهرية نفس اللي عنده، بيكتشف إن ناس كتير جدا بتعاني من نفس هذه المعاناة بالظبط. لما بيعرف كده بيتعافى سريعا. أول ما يسمع نفس نوعية الوساوس اللي عنده بيبدأ المخ يسخف هذه الوساوس ذاتيا، وبالتالي بيتعافى لوحده. ومن أجل هذا في رابط جروب في وصف الفيديو للناس اللي عندها وساوس قهرية، ادخل على هذا الرابط، اكتب مشكلتك، شارك المشاكل الوسواسية اللي عندك مع الناس. مشاركة المشاكل الوسواسية طريق سريع للتعافي. طبعا في جروب خاص للرجال
وجروب خاص للسيدات. ادخل شارك، شوف مشاكل الآخرين، وإن شاء الله تتعافى سريعا. موضوع الوسواس القهري منتشر جدا، وحالات كتير جدا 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 بتعاني من هذا المرض في صمت. في 3 مليون مريض وسواس قهري في مصر، 3% من الناس مصابين بوساوس قهرية. فالوسواس القهري محتاج حالة نفير عام، محتاج ناس كتير جدا تتدرب على تقديم استشارات لمرضى الوسواس القهري، ناس تتدرب على علاج معرفي سلوكي لمرضى الوسواس القهري. الموضوع ده مهم جدا وسهل جدا، والناس اللي عندها وساوس قهرية أنتم أولى الناس بهذا الثغر الدعوي. هو ده الثغر بتاعكم. كام إنسان ممكن يتعافى على أيديكم إن شاء الله؟ كام حد كان سايب الصلاة أو بطل يلتزم أو بطل يطلب علم شرعي أو انتكس أو تعبان نفسيا أو في مشكلة أسرية عنده، ربنا يعافيه على أيديكم فيكتب لكم الأجر. وعلى فكرة كل بلاء بيحصل لحكمة، ففي حكم إلهية من كونك جالك وسواس قهري. ده بيخليك خايف على إيمانك، خايف على آخرتك. في جبال من الحسنات بهذا البلاء، قد يكون هذا مشروعك الدعوي. في ناس أصبحوا طلاب علم بعد الوسواس القهري مجالهم. ومن الحاجات اللي تخليك تهتم بهذا الثغر إن في ناس ظنوا إن هم ألحدوا، والقصة كلها عندهم وساوس قهرية فقط. فتخيل كم إنسان سيرجع إلى الله عز وجل على يديك. لو نجا إنسان واحد فهذا والله خير من الدنيا وما فيها. ولازم كمان نعمل وعي للناس، لازم نشر الوعي بموضوع الوسواس القهري، تكون في حملات توعية زي اليوم العالمي اللي مش عارف إيه. لازم يكون عندنا إحنا كمان حملات توعية للوسواس القهري على منصات التواصل. ده موضوعنا ودي حملتنا وده مشروعنا، فلازم نوعي الناس ونحذر الناس، ننشر وعي بهذا الموضوع، نعرف الناس ما معنى الوسواس القهري. نبدأ نرصد حالات كثيرة جدا مش منتبهة ان اللي عندها اصلا وساوس، نسبة كبيرة جدا مش متشخصة اصلا. فانت ساهم في نشر الوعي. انشر هذه الحلقة، انشر اجزاء منها، انشر فوائد عن الوسواس في المنصات المختلفة، لعل الله يعافي بذلك مريضا والدال على الخير كفاعله. والناس اللي هتخلي الوسواس القهري مشروعها الدعوي، خصص ساعة كل يوم لهذا الموضوع. ابدأ ابحث، اقرأ، استمع، شاهد، شوف الحالات، وابدأ في تقديم استشارات للناس. في وقت قصير إن شاء الله تتقن هذا الموضوع وتكتشف إن أنت على ثغر عظيم في هذا الباب. والله كمية حالات محدش يتخيلها. هذا مرض هذا العصر بامتياز. البحث على النت، سهولة البحث دي بتمكن الوسواس في الناس اللي عندها وساوس، فهذا فعلا مرض العصر. والأخوات كمان يتخصصوا في هذا الملف، لأن في نساء كثيرات عندهم وساوس قهرية لا حصر لها. وفي مرضى وسواس بيسيبوا الصلاة عشان الوسواس بحجة لما اطمن الأول، لما الخشوع يرجع الأول. وهذه والله مصيبة. في هذه اللحظة الشيطان ظفر بك. يعني الصحابة لما قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم لأن يكون أحدنا حممة قطعة نار أحب إليه من أن يتكلم بهذه الوساوس، قال صلى الله عليه وسلم: الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. يعني هو كل وسواس الشيطان بيحاول يضحك عليك. انت عندك يقين كامل، لكن الشيطان بيديك صورة وهمية، غلاف كده وهمي بعدم اليقين، تقوم انت مصدقه وكمان مبطل صلاة. هذا منتهى أمل الشيطان. يعني لما أترك الصلاة اللي هي عمود الإسلام وأصل الإسلام، ما هياش فرض ولا واجب، ده ركن الإسلام الأعظم، فكده ضحك عليك رسمي. قال الله عز وجل: وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. ترك الصلاة شرك. وقال صلى الله عليه وسلم: إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. فكله إلا كده. اوعى تترك طاعة
من أجل وسواس. بطلت أصلي، بطلت أقرأ قرآن، بطلت أدعي، بطلت أقول أذكار، بطلت أدعي، بطلت أدرس علم شرعي. لا تفعل شيئا من أجل الوسواس، ولا تترك شيئا من أجل الوسواس. ما هو الفعل القهري قد يكون بالفعل زي ما فصلنا، وقد يكون بالترك. فاوعى تسيب حاجة كنت بتعملها خوفا من الوسواس. اوعى، الوسواس مخوخ من جوه، راعبنا على الفاضي. ربنا يحفظكم ويعافيكم ويعافينا جميعا، وأسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم الفردوس برحمته، وأن يوفقني وإياكم حتى نتم مشاريعنا الدعوية بالنصر والسداد، إنه هو العزيز الرحيم سبحانه. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع. لا تنسوني من صالح الدعاء. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.